من زمان ما جيت المحمية اللوف بيض. دقيقة بس هركب الشحن. هني كان كله نمل هني يا شباب، كان مأذيني حيل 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 النمل، حيل حيل حيل. فقاعد اشوف انا وياكم في نمل ولا لا، في نمل ولا لا. أذاني حيل النمل. شوفوا هذا نمل ميت، شوفون شوفوا كلك اتلفني مشكلة مو طبيعية. شوفون النمل شو ميت. قبل اسبوعين نظفت الكبرة المحمية، كان مأذيني النمل حيل، قاعد يذبح عندي الفروخ، فروخ اللوف بيض، ومأذيني الطيور حيل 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 مأذيهم. طبعا هذه كبرة الحين مؤقتة، راح ارتب يعني الايام الجاية ان شاء الله راح اوريكم كل شيء على قناتي باليوتيوب. عرفت اني الفكرة اني بسوي كبرتين نفس هذه. طبعا هذه الوحدات وحدات تكييف، اهم شيء الجو يكون مناسب للطيور، يعني لا تهمل بطيورك وانتاجهم. عشان تبي الطير يعطيك لازم تعطيه الاجواء المناسبة، عرفت شلون؟ فكان نمل اسود حيل حيل مضايقني، حيل ذابح الفروخ عندي، مسبب لي مشاكل حيل حيل. فنظفت الارضية، غسلتها بماي، عرفت، وديتول، ورشيت. وين اللي رشيته مع النمل؟ ايوه هذا هو هني، هذا رشيته. كم علبة اوريكم اياها. ترى كانت 3 علب رشيت الرش. بس شنو يا شباب، البسوا كمام يعني في علبة كاملة، والعلبة هذه شبه انها فاضية، والعلبة الثالثة فضت. يعني مثل ما وريتكم، تشوفون النمل الاسود حيل حيل خطر، حيل خطر، حيل مزعج. يعني والله يدش داخل الصندوق. يعني اشرح لكم شلون، خليني اشرح. يدش داخل الصندوق والله القاه كذي، يعني شلون يصعد ما ادري. يعني تلقاه هني على الصندوق يمشي، عرفت شلون؟ على الصندوق، داخل الصندوق. خلينا نشوف هني في شيء، ما في شيء، عرفت شلون؟ حيل متعب النمل، حيل يدش داخل الصندوق يذبح لي الفرخ نفسه يذبح لي الفروخ. فحبيت اني اشرح لكم موضوع النمل اليوم، مشكلة النمل. شوفوا رد النمل، تشوفون الحين برشه. الحين اوريكم، شوفونه الحين قدامكم برشه. شوفوا لا يتكاثر عندي، لا يتكاثر عندي، يسبب لي مشكلة. يعني لأني من زمان ما صعد، فتوقعت إني انهيت عليه، وأنا والله انهيت عليه. يعني شفتوا أنتوا، ها شوفوا الكمية إيش كثرة، شوفوا الكمية إيش كثرة. الحين هذا الحين رشاه والأمور طيبة إن شاء الله.
ترى مشكلة النمل هذا حيل مشكلة. لا تستهون فيه، وحاول انك تنظف ارضياتك، تنظف مكانك اول باول، لانه هو شنو اللي يخليه يجي النمل؟ الاكل هذا ياكل منه فيجي. انا بنظف قريب ان شاء الله. مشكلة النمل، يعني لو الارضيات تتنظف اول باول ما يجي. ها شنو خلص. بس دير بالك لا يجي على الاكل على الماي، مهما كان سم هذا يعني لا يجي على الاكل والماي. نبطل العلبة الساعة. نبطل العلبة هذي. نبطلها. شوف رش غرق بس دير بالك لا يجي. والبس كمامة، انا لابس كمامة الحين ترى للعلم يعني. شوف رش ما عليه، رش ولا تخاف. لأنه يتلف الطيور، يتلفها النمل هذا، يتلفها حيل يتلفها. هرش ايوه هذه طاشة. يعني حبيت اني اصور لكم بخصوص النمل، ترى حيل ازعجني يا شباب. انصحكم لا تخلون الارضيات وسخة، نظفوها وش اسمه، والنمل لا تخليه يتكاثر، رش له دايم سم. الظاهر بغسلها هاليومين هذه بس. سلامة. وهات وهني ان شاء الله بحط كبرة الفكرة، وهني كبرة بعد وعزل بين الطيور وبس. فالنمل هذا كارثة، حيل كارثة والله العظيم، تأذيت منه، فحبيت افيدكم ان النمل مشكلة. وشكرا على سعة صدركم. بس والغنات ننزل الغنات نتعلم من بعض، يعني اللي عنده ملاحظة شيء ابد دز لي بالخاص او يتواصل وياي عن طريق التليفون.